الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي كيقدم الخدمات الرقمية الجديدة 100% عن بعد. كيفاش تطلب استفادة من التعويضات اليومية عن المرض؟ أول حاجة، دخل الموقع maCNSS.ma وكليكي على خدمة تعويضاتي. دخل رقم التسجيل وكلمة المرور أو ال mot de passe اللي هو نفسه ديال بوابة maCNSS.ma باش تقوم بتسجيل الدخول. من أجل تقديم الطلب ديالك، كليكي على indemnité journalière de maladie et maternité ومن بعد على créer une demande. هنا أكد نوعية الطلب باختيار خانة maladie. عمر الاستمارة بجميع المعلومات وما تنساش تحدد عدد أيام الانقطاع عن العمل اللي عطاك الطبيب المعالج. سكاني وحمل الوثائق المطلوبة واختار المدينة ووكالة الضمان الاجتماعي اللي غتواصل معك من أجل الفحص الطبي. آخر حاجة، أكد الطلب ديالك بالضغط على valider وتيليشارجي وصل الإيداع أو l'accusé، وهكذا غتكون قدمتي الطلب ديالك غير من دارك.